مرحبا أصدقائي. إذا غنكملو مع بعضياتنا في الكور ديال الماركتينغ دو باز سيمستر 3، واليوم غنشوفو لا نوسيون ديال لو مارشي. لا نوسيون ديال لو مارشي. دونك باش نهضرو على المارشي والماركتينغ، شي حاجة اللي كتكون باغ ديفو. منين نهضرو على الماركتينغ، أول حاجة كتطيح في الدين ديالكم هو المارشي. يعني ميمكنش نفرقو ما بين المارشي والماركتينغ، حيت كنديرو الماركتينغ على واحد المارشي. دونك الماركتينغ باش كيهتم بلي مارشي، حيت المارشي كما غنشوفو هو الزبائن، هو لي كونسوماتور. المارشي هو لا كليونتيل، يعني حنا هادوك الناس خصنا نساتيسفيو ليهم لي بوزوان اللي عندهم. دونك كوم ديفينيسيون على المارشي هو est constitué par l'ensemble des clients capables et désireux de procéder à un échange leur permettant de satisfaire un besoin. Donc شنو هو المارشي أو السوق؟ هو كاع هادوك الزبائن اللي عندهم القدرة الشرائية وعندهم الرغبة والإرادة باش أنهم يخلصوا فلوسهم في المقابل أنهم يلبيو واحد الحاجيات اللي عندهم، من خلال أنهم غيشريو واحد الخدمة أو واحد المنتوج. هذه هي لا ديفينيسيون، وهذه هي لا ديفينيسيون ماركتينغ. كاينين دي زابروش تراديسيونيل، يعني لا ديفينيسيون اللي شفنا في ليكونومي، في الميكرو ايكونومي، في الماكرو ايكونومي، يعني بان المارشي هو واحد ليو دو لوفر، فين كتلاقى لوفر مع لا دوموند، وفين كيكون عندي واحد البري. هذا هو لو مارشي، لوفر ولا لا دوموند ديال واحد البيان ولا واحد السيرفيس. هذا هو المارشي بواحد لابروش اللي هي تراديسيونيل. دابا فاش غندويو على الماركتينغ ما كنبقاوش نخدمو بهاد لا ديفينيسيون. كاينه اون ديفينيسيون اللي هي خاصه بالماركتينغ، ديفينيسيون اللي هي خاصه بالماركتينغ. دونك فاش كنهضروا على ان مارشي، المارشي عنده علاقه بان برودوي، داكوغ. دونك شنو هو ان برودوي؟ كما شفنا ان برودوي هو شي حاجه كنساتيسفيو بها واحد البوزوان. دونك هنا غنشوفو هاد l'approche traditionnelle. Donc en économie, le marché peut être défini comme l'ensemble des agents économiques qui résident sur un territoire donné pour fabriquer, distribuer et consommer un produit. Donc شنو هو في l'économie المارشي؟ كنعرفوه هو انه كاع هادوك الناس او لي زاجون ايكونوميك. يعني لي زاجون ايكونوميك شنو هما اللي شفتو في ليكونومي؟ كاينين لي زونتربريز، كاين الميناج، كاين لي بانك، كاين ليطا اكسيتيرا، وكاين لو ريست دو موند. دونك هاد لي زاجون ايكونوميك كيكونوا ساكنين في واحد المجال ترابي، باش انهم كيصنعوا واحد المنتوج. يعني مثلا كتلقى لي زونتربريز كيصنعوا ان برودوي، لي كوميرسون كيوزعوه على الناس، ولي ميناج كيكونسوميو داك البرودوي. دونك هادي تعريف اقتصادي. Donc c'est donc un ensemble d'acteurs qui sont d'une part les offreurs, c'est-à-dire les producteurs et distributeurs, et d'autre part les demandeurs de ce même produit. Donc بهاد التعريف هذا اللي هو en économie، المارشي هو مجموعة ديال les offreurs، يقدروا يكونوا دي producteurs ولا دي distributeurs، ومجموعة ديال les demandeurs، يعني الناس اللي كيديروا الطلب، اللي هما les ménages ولا d'autres entreprises اللي باغيين يشريو ان بيان مثلا ديكيبمون. دونك هذا هو المارشي بالنظره الاقتصاديه. دونك عندي d'autres approches traditionnelles بحال لو مارشي peut être défini à partir de l'offre. دونك المارشي ممكن انني نسوق من خلال العرض، دونك c'est-à-dire à partir de la nature du produit commercialisé par l'entreprise. دونك على حساب الطبيعه ديال هذاك المنتوج اللي كتبيع لونتربريز كيكون المارشي. دونك في هذه الحاله هذه عندي لي مارشي دي برودوي دو كونسوماسيون فينال ولو مارشي دي برودوي انترميديير. يعني نقدر كنقول مثلا كاين المارشي ديال لي برودوي دي كونسوماسيون فينال. يعني البرودوي دي كونسوماسيون فينال هما داك البرودوي اللي ما كنزيد ندير عليه حتى شي ترانسفورماسيون، وهذاك البرودوي اللي ما غيمكننيش باش نصنع دوطخ برودوي، وهذاك البرودوي اللي ماشي ماتيير بروميير غندخلها في البرودكسيون ديال دوطخ برودوي. دونك هذا كيتسمى كونسوماسيون فينال، يعني كيمشي عند المستهلك النهائي كنستهلكو مره واحده صافي، داكوغ. المهم كياخدو هذاك الكليون العادي ما كتشريش اون انتربريز. وكاين لو مارشي دي برودوي انترميديير. برودوي انترميديير هو واحد المنتوج اللي كتشريه اون انتربريز جينيرالمون
باش انها غتدخلو في البروسيسوس دو برودكسيون ديالها بوغ فابريكي ان بيان. بحال مثلا المخبزات كيشريو الدقيق بالنسبة للمخبزات سي ان برودوي انترميديير اللي غيشدوه وغيعجنو بيه غيصوبو بيه الخبز. هذاك الخبز سي ان برودوي دو كونسوماسيون فينال. تفهمنا؟ دونك هادو غير هادشي شفتوه في لانتروديكسيون ا ليكونومي. دونك هنا على حساب لوفر، على حساب سميت المارشي، واش مارشي de consommation finale ou le marché de produits intermédiaires. On peut aussi qualifier un marché par rapport au produit lui-même, ou plus exactement par rapport à la catégorie du produit commercialisé. يعني مثلا على حساب البرودوي، دونك كل برودوي عنده ان مارشي. عندي المارشي ديال الفواتور، مارشي ديال، دونك على حساب البرودوي ولا النوع ديال البرودوي. دابا هاد لابروش تراديسيونيل يعني لوفر ولا دوموند كيتلاقاو في واحد اليو، يا اما فيكتيف ولا ريال، ولا مثلا مارشي عنده علاقه بواحد الكاتيجوري ديال البيان ولا عنده علاقه بلوفر. دونك هادشي ما نساوه. دابا اللي كيهمنا حنا هو لابروش ماركتينغ، هو لابروش ماركتينغ او المقاربه التسويقيه. دونك بالنسبه للماركتينغ، شنو هو المارشي؟ هو لي كليون، هو لا كليونتيل، هما الناس يعني اللي هما كاع لي زاشتور اكطويل او بوتونسييل دان برودوي. يعني كاع الناس اللي كيشريو واحد المنتوج يا اما دابا ولا في الفيتور، يعني من المحتمل انهم يشريو البرودوي. دونك فاش غنهضروا على فاش غنهضروا هنا على المارشي، دونك قلنا هو لي كليون اللي عندهم واحد البوزوان. دونك هنا فاش كنهضروا على المارشي، غنهضروا على لي كليون اللي عندهم ان بوزوان، وكاينين دي برودوي في هذاك لو مارشي غيشريوهم هاد الناس. دونك هاد الناس هادو غيقدروا يشريو البرودوي ديالنا اللي كنصاوبوا لا مارك ديالنا حنايا، يقدروا يشريو البرودوي ديال لا كونكيرونس يعني المنافسين ديالنا، يقدروا يكونوا باغيين يشريو مي ما عارفينش راه كاين ان برودوي. مي جينيرالمون غنهضروا على لا تيوري دو لونسومبل ايفوكي. لا تيوري دو لونسومبل ايفوكي. دونك لونسومبل ايفوكي هو هذاك الكونسوماتور اشنو يقدر يشري. دونك لور دو لاشا دان برودوي بار ان كونسوماتور، دونك مني واحد المستهلك كيبغي يشري واحد المنتوج، مثلا واحد المستهلك داخل الكارفور او مثلا داخل المرجان وباغي يشري، مثلا باغي يشري معجون اسنان. دونك لو مارشي global de ce produit regroupe les marques inconnues par ce consommateur, les marques connues mais qu'il rejette, les marques connues mais qu'il le laisse indifférent, et enfin les marques évoquées par lui-même comme potentiellement intéressantes pour son achat. Donc ملي كندوي على لا تيوري دو لونسومبل ايفوكي، كنقول بان اي شخص داخل باغي يشري ان برودوي. عطينا اكزامبل مثلا ديال معجون الاسنان، فاش كيدخل المرجان مثلا، هذاك المارشي جلوبال يعني السوق اون جينيرال، يعني السوق بشكل شامل وعام اشنو فيها كاع هذوك لي مارك، يعني كاع هذوك الشركات او هذوك الماركات، يعني حيت المنتوج كتكون عليه اون مارك، يعني المنتوج كنديرو عليه واحد لا مارك، يا اما واحد السين ولا واحد اللوغو ولا هادي، باش هذيك لا مارك كتخليني نحدد هذيك المنتوج ونعطيه قيمه ونفرق بينه وما بين المنتوج ديال الاخرين. هادشي غنشوفو في البوليتيك برودوي لا مارك. دونك بالنسبه لهذاك السيد اللي باغي يشري مثلا معجون الاسنان، كاينين لي مارك لي انكوني، كاينين دي مارك اللي ما عرفهمش، كاينين مثلا شي ماركات ديال معجون الاسنان اللي ما عارفهمش، هو ما عارفهمش راه كاينين، ما عارفش راهم كاينين باش يمشي يشريهم. دونك هما بالنسبه لي انكوني. كاينين لي مارك كوني مي كيل ريجيت، كاينين دي مارك مثلا اللي هو عارفهم كاينين، كيدخل كاين واحد الماركه هو عارفها فايت شايفها سامع عليها، مي هو هاد الماركه هادي ما باغيهاش، ما كيبغيهاش، ما باغيش يشريها، دونك il ريجيت. بحال مثلا سينيال، هو ما باغيش سينيال، هو ما باغيش يشري سينيال واخا راه عارفه كاينه. كاينين لي مارك كونو مي كي لو ليس انديفيرون، كاينين دي مارك اللي هما كيعرفهم ولكن ماشي ما كيتسوقش ليهم. هو ماشي كيكرههم، هو ماشي كيكرههم،
يعني ماشي كيقولك لا ما بغيتهمش، وماشي كيبغيهم هما المفضلين عندو. دونك هو محايد تجاه هاد لي مارك، يعني دي مارك اللي كيعرفهم ولكن كيخليوه ما متسوقش، يعني كيف خدام كيف ما خدامش ما عندوش مشكل. كاينين لي مارك ايفوكي هما لي مارك اللي باغي، هو اللي كيفضل، هو اللي باغي يشريهم. دونك اللي هما كون بوتونسيالمون انتيريسونت بور سون اشا. مثلا سانسوداين بالنسبه ليه هو ولا مسواك كيشراها كي ما شراهاش ما عندوش مشكل. دونك يقدر يعدي بهم، ماشي كيكرههم وماشي كيفضلهم. كاين مثلا كولغيت، دونك كولغيت هو المفضل بالنسبه ليه. دونك هويا كولغيت هو لا مارك ايفوكي بالنسبه ليه، واللي هي مهمه باغي يشريها. دونك هاد دونك هاد القضيه ديال لو مارشي جلوبال. دونك كاينه اون تيوري كتسمى تيوري دو لونسومبل ايفوكي، كنقولوا بان لو مارشي جلوبال كيتكون من لي مارك اللي ما معروفينش، لي مارك اللي معروفين وما باغيهمش ما حاملهمش، لي مارك اللي معروفين ولكن ما مسوقش ليهم، محايد الرأي ديالي تجاههم، ولي مارك اللي هما باغي انا. دونك تيوري دو لونسومبل ايفوكي. دونك هنا عندي مارشي جلوبال دان برودوي اكس. دونك عندنا واحد الكونسوماتور ايغريك، عندنا واحد كونسوماتور ايغريك. مثلا هذاك السيد اللي باغي يشري دونتيفريس، لو مارشي جلوبال ديال هذاك الدونتيفريس، المارشي جلوبال ديال الدونتيفريس. هما كاينين دي مارك كي لوي سون انكوني، يعني مثلا كاينين دي مارك اللي ما كيعرفهمش هوايا. داكوغ. كاينين دي مارك اللي هو ما كيعرفهمش. دونك بحال مثلا كاين مثلا هو هاد السيد ما عارفش راه كاينه واحد لا مارك سميتها ارترودون، ما كيعرفهاش هو هاد لا مارك. كاينين دي مارك كيل كوني مي كي لو ليس انديفيرون. بحال مثلا هو مسواك ولا مثلا سانسوداين ما عندوش مشكل كيشراهم كي ما يشراهمش، ما كيكرههم ما كيفضلهم، دونك هو ما مسوقش. كاين لي مارك كيل كوني مي كيل ريجيت بوغ ان اشا، يعني كاينين مثلا واحد الماركه كيعرفها هو مزيان ولكن ما باغيش يشريها وعمرو ما يشريها واخا تبقى غير هي. دونك بحال سينيال مثلا. وكاين مارك كيل كوني ايفوكي بوغ ان اشا. دونك كاينين دي مارك اللي كيعرفهم هو، وهادوك لي مارك الا شافها غيمشي طالع عليها هي الاولى المفضله بالنسبه ليه وباغي يشريها. بحال كولغيت كيما قلت لكم. دونك هذه لا théorie de l'ensemble évoqué. Donc cette vision du marché est plus intéressante par le fait qu'il prend pour point de départ la perception du marché par le consommateur. Donc علاش مهمة هاد النظرة هادي، أننا نعرفوا هاد لا théorie de l'ensemble évoqué؟ لأن نقطة البداية اللي كنبدا منها هي التصور والإدراك ديال هداك المستهلك، يعني المستهلك كيفاش كيشوف المارشي. دونك ديمارش ماركتينغ باغ اكسيلونس. يعني هنا كنشوفو كنبدا من الكونسوماتور، كنشوف هاد الكونسوماتور، كندرسو، كنشوف هاد السيد شنو باغي هو، شنو هي الماركة اللي محتاج ليها، وكنشوف شنو هي لا مارك اللي ما كيعرفش، لي مارك اللي كيكره. هادشي معلومات قيمة بالنسبة ليا أنا، غتخليني مثلا هادوك لي مارك اللي ما كيبغيهمش هو كيكرههم. علاش كيكرههم؟ شنو المشكل؟ فين كاين المشكل؟ دونك هنا بحال مثلا واحد دونتيفريز، كان وقع مشكل، كانوا الناس دائما كيحطوه في ديك الدائرة ديال انه معروف، مي الناس ريجيت ما كيشريوش. مثلا هذاك مثلا سينيال من دابا هما ملي جاو يديروا واحد لاناليز لقاو العدد ديال الناس بالنسبه لا تيوري دو لونسومبل ايفوكي كيعرفوا سينيال وما كيشريوش. دونك المشكل فين هذا عطيتكم سينيال كاكزومبل يقدر يكون ملي جاو يشوفوا المشكل لقاو بان انهم كيعرفوه، يعني سينيال ما عندهاش مشكل في البيبليسيتي وفي الاشهار وفي الكومونيكاسيون في الديستريبيسيون، ولكن ملي جاو يشوفوا لقاو في البرودوي كاين ان بروبليم. ملي جاو داروا براين ستورمينغ او عصف ذهني، بقاو كيجمعوا في لي كوز. دونك ها هو معروف ماشي مشكل علاش الناس ما كيشريوش، لقاو بان ديك التقيبه ديال منين كيخرج الدونتيفريس صغيره، وبالتالي الكونسوماتور ملي كيستعمل هذاك الدونتيفريس كيستعملوا واحد البيريود، ملي كيقرب يتسالى كتبقى فيه واحد كونتيتي كبيره كتبقى واحله في الدونتيفريس ما كيستافدش منها باسكو ما كتبقاش تخرج.
اولا كيبدا يخرجها بصعوبة، خصو يبقى يعصر في داك التيوب. دونك الناس ما بقى ما كتشريش. دونك داروا اقتراح ان هذاك الثقبة ديال الدونتيفريس غادي يوسعوها، غتولي كبيرة. ومني تلونسا هاد لا فيرسيون جديدة من البرودوي في المارشي، لاحظوا بان المبيعات بدات كتزاد بشكل خيالي، وحققوا واحد الشيفر دافير دوبل داكشي اللي كان العام اللي فات قبل ما يكتشفوا المشكل. الشي باش مهمة هاد القضية. مثلا لي مارك اللي هما دائما انكونو، دونك اللي كيكونوا مثلا انكوني بوغ لو كونسوماتور، دونك هنا غنقولوا بان علاش هما انكوني. دونك خصني ندير لا بوبليسيتي، خاصني ندير البروموسيون، خاصني ندير اشهار في التلفازه اكسيتيرا. لي مارك اللي هما توجور ايفوكي شنو هما لي زافونتاج ولا الامتيازات اللي كاينين في هاد لي مارك، باش دونك مزيان انني نعرف. دونك هذه ديمارش ماركتينغ باغ اكسيلونس. Donc, elle doit être complétée par la circonstance d'achat, car une personne qui désire acheter un produit dans un but précis va d'elle-même éliminer certaines marques. Donc, هنا عاوتاني باش نفهم مزيان، وندير واحد لاناليز اللي يكون كامل ومتكامل. ما نعتمدش غير على هاد لا تيوري دو لونسومبل ايفوكي، خصني نكملها بانني نعرف شنو هو ظروف الشراء، سيركونستانس داشا، شنو هما العوامل او لا لي فاكتور كي انفلونس لو كونسوماتور لور دو لاشا دان برودوي. شنو هما العوامل اللي كيأثروا على المستهلك ملي كيبغي يشري واحد البرودوي. يعني خصني نشوف هذاك البروسيسوس داشا كيفاش هو كيشري، شنو هما الناس ولا الظروف اللي كتخليه يشري. حيت بارفوا هداك السيد باغي يشري ان برودوي، عنده هدف معين من البرودوي. دونك هو كتخليه إليميني اولا كيحذف من الذهن ديالو اي ماركة اللي هو ماشي غيشري غير هكاك. هو كيشري بحال مثلا دونتيفريس مثلا. كونسوماتور عنده مشكل التهاب اللثة مثلا. فهو كيمشي عنده هدف محدد، هو باغي لي دونتيفريس اللي هما كيحيدوا التهاب اللثه. دونك هو غيمشي مثلا مباشره لهادوك لي دونتيفريس اللي كيكونوا في لا فارماسي واللي كيديروا هاد لا فونكسيون. دونك هو اوتوماتيكمون غي إليميني كاع لي مارك اللي ما كيديروش هاد البروبوزيسيون. دونك خصني نشوف العوامل اللي كتأثر في الشراء وطريقة الشراء. قالك pour un consommateur précis et dans des circonstances d'achat données, le marché d'un produit regroupe l'ensemble des marques évoquées par ce consommateur à propos de ce produit. Donc بالنسبة لواحد المستهلك معين في ظروف ديال الشراء معينة، السوق ديال واحد البرودوي بالنسبة ليه هو المارشي ديال هذاك البرودوي لهذاك المستهلك، هو كاع هادوك لي مارك اللي كيلقاهم انتريسونت بالنسبة ليه واللي يقدر يشريهم فيما يتعلق هاد البرودوي. دونك كاع هادوك لي مارك اللي يقدر يشريهم هاد المستهلك لانه كيفضلهم، دونك هادو هو المارشي ديالو اللي كيلعب فيه. دونك لي ديفيرون تيب دو مارشي. دونك في الماركتينغ ما كاينش عندنا نوع واحد من المارشي، كاين عندي مجموعه من لي نيفو. يعني بوغ اناليزي المارشي، يعني كاين عندي دي نيفو داناليز. يعني ممكن انني اناليزي لو مارشي برينسيبال او السوق الاساسيه. دونك شكون هو هذا لو مارشي برينسيبال؟ هو l'ensemble des produits semblables et directement concurrents. شكون هو لو مارشي برينسيبال؟ لو مارشي برينسيبال هو هذوك المنتوجات اللي متشابهه يعني كيكونوا تكنيكمون ايدونتيك، يعني التقنيات باش مصاوبين بحال وكيجاوبوا على لو ميم بوزوان، وعندهم يعني كيجاوبوا على لو ميم ديزير. يعني تكنيكمون كيكونوا ايدونتيك وكيكونوا ديريكتومون كونكيرون. يعني انا عندي ان برودوي مثلا كنبيع واحد الياغورت، الكونكيرون ديالي حتى هو اللي كيبيع لو ميم ياغورت بنفس التكنيك بنفس الكومبوزيسيون بنفس الكاركتيرستيك بنفس الستيل بنفس الديزاين. دونك هذيك لا مارك هي ان كونسوماتور، ان كونكيرون ديريكت بالنسبه ليا. دونك كتدخل في لو مارشي برينسيبال. دونك هذا هو لو مارشي برينسيبال. مثلا واحد لا فواتور، انا كنصاوب ان فواتور، غتجي واحد الفواتور مثلا واحد لا مارك اخرى اللي كتشبه لهاديك لا فواتور ديالي انا اللي كنصاوب،
كتنافسني بشكل مباشر، يعني تكنيكمون كيكونوا ايدونتيك، كيصاوبوا بحالي، بنفس الكاليتي، نفس الكاركتيرستيك، نفس الديزاين ديال الطوموبيل، نفس الكونسوماسيون، نفس الفيتاس اكسيتيرا. دونك هذا كيتسمى لو مارشي برينسيبال. كاين عندي لو مارشي انفيرونون. لو مارشي انفيرونون هو un marché composé de produits de nature différente des produits du marché principal, mais satisfont les mêmes besoins dans les mêmes conditions. Donc le marché environnant هو واحد المارشي اللي كيتكون من منتوجات اللي الطبيعة ديالهم، يعني كيفاش مصاوبين الكومبوزيسيون كاركتيرستيك ديالهم مختلفة على لي برودوي ديال لو مارشي برينسيبال، ولكن هادوك لي برودوي اللي كاينين في لو مارشي انفيرونون كيلبيو نفس الحاجيات وبنفس الشروط، نفس الحاجيات ديال المارشي برينسيبال. دونك لو مارشي انفيرونون يقدر يكون هو المارشي دو سوبستيتيسيون، يعني البرودوي اللي يقدر يبدلوني به الناس. يعني مثلا انا كنبيع اتاي، دونك اتاي شكون هو لو مارشي برينسيبال؟ هما كاع هادوك الشركات اللي كيصاوبوا اتاي بحالي، حبوب ولا شعره، واللي كينافسوني بشكل مباشر. اما كاين واحد البرودوي اللي كاين في المارشي انفيرونون اللي هو مثلا القهوه. دونك القهوه لا ناتور ديالها مختلفه على اتاي، ولكن راه il satisfait le même besoin. يعني الانسان ملي كيبغي يتوقد شويه ولا الصباح ملي غيبغي يفطر، يا اما غيشرب قهوه ولا غيشرب اتاي. دونك راه il satisfait le même besoin وفي لي ميم كونديسيون. دونك هادي سيت اون كونكورونس، ولكن كونكورونس انديريكت. دونك ان برودوي دو سبستيتيسيون كيما شفتو في لا ميكرو ايكونومي. دونك هذا لو مارشي انفيرونون. دونك يعني فيه لي برودوي لي دو ناتور ديفيرونت، يعني مختلفين على المارشي برينسيبال، ولكن كي ساتيسفيو لي ميم بوزوان بلي ميم كونديسيون. دونك جو بونس كو سي كلير لو مارشي انفيرونون. كاين عندي لو مارشي le marché générique. Le marché générique concerne tous les produits liés au genre de besoin satisfaits par le produit principal. Donc le marché générique fait كاع les produits اللي عندهم علاقة بلو besoin، اللي عندهم علاقة بلو besoin. بحال مثلا besoin de boire، besoin de boire. Donc le besoin de boire راه كاع لي برودوي اللي عندهم علاقه بهاد البوزوان كيدخلوا في لو مارشي جينيريك. بحال مثلا البوزوان دو ديكوري لا ميزون، راه هاد لو بوزوان غتلقى فيه بزاف ديال لي برودوي، وهادوك لو برودوي شاك برودوي عنده ان مارشي برينسيبال في الميم كاتيجوري دو بوزوان، وعنده ان مارشي انفيرونون في الميم كاتيجوري دو بوزوان. دونك لو مارشي جينيريك هما كاع هادوك لي برودوي اللي عندهم علاقه بهذاك لو بوزوان. دونك كيف ما بغا يكون النوع ديال هاد لي برودوي هادو. دونك غنعطي اكزامبل في الاخر باش تفهموا مزيان. كاين عندي لو مارشي سيبور. لو مارشي سيبور شنو هو l'ensemble des produits dont la présence est nécessaire à la consommation des produits étudiés. Donc le marché سيبور هو كاع دوك لي برودوي اللي ضروري خاصهم يكونوا باش نقدر انني نكونسومي هذاك البرودوي ديالي. يعني ما يمكنش نكونسومي، ما يمكنش لو برودوي اللي كاين في المارشي برينسيبال يتكونسوما الا ما كانش واحد المارشي سيبور. يعني هذاك لو مارشي سيبور كيكون عنده علاقه بالبرودوي. دونك الوجود ديال المارشي سيبور كتكون ضروريه. دونك ضروري خاص يكون هذاك لو مارشي سيبور عاد باش نقدر نكونسومي البرودوي ديالي. بحالاش مثلا الا خدينا اكزامبل ديال ان فابريكون دو بابي بان، واحد السيد اللي كيصاوب هذاك الورق اللي كيكون مسبوغ اللي غير كنلحقو وكنلصقوه في الحيط. دونك شنو هو لو مارشي برينسيبال ديال البابي بان؟ هو كاع هادوك لي فابريكون ديال البابي بان، هما كاع هادوك لي سوسيتي لي مارك اللي كيصاوبوا لو بابي بان كيكونوا تكنيكمون ديريكتومون كونكيرون وكيكونوا سومبلابل.
لو مارشي انفيرونون في هاد الحالة اش غيكون؟ لو مارشي انفيرونون هما هادوك الناس اللي كيصاوبوا واحد البرودوي اللي كيجاوب على الميم بوزوان ولكن لا ناتور ديفيرون. دونك شناهو لو بوزوان عندي هنايا؟ هو انني نصبغ الحيط ولا نديكوري الحيط. دونك هادوك المارشي انفيرونون غيكونوا دوك الناس اللي كيبيعوا الصباغه، اللي كيبيعوا لومبري، اللي كيبيعوا التوب اللي كيلصق في الحيط. دونك هادوك كيدخلوا في لو مارشي انفيرونون. لو مارشي انفيرونون دونك كيما سبق شفنا كيدخلوا في المارشي انفيرونون حيت هما كيريبونديو على لو ميم بوزوان ولكن لا ناتور الي ديفيرونت. المارشي جينيريك اش غيكون؟ لو مارشي جينيريك، المارشي جينيريك غيكون هو كاع لي بوزوان اللي عندهم، كاع لي برودوي اللي عندهم علاقه بالكاتيجوري دو بوزوان، اللي عندهم علاقه بالكاتيجوري دو بوزوان. هما مثلا لا ديكوراسيون انتيريور. دونك لو بوزوان اللي عندي انا، النوع ديال البوزوان هو الديكوراسيون ديال الدار. دونك اولا مثلا الديكوراسيون ديال الحيط. دونك اي حاجه عندها علاقه بالديكوراسيون ديال الحيط داخله في لو مارشي، داخله في هذاك لو مارشي جينيريك. بحال مثلا الفيزان، بحال مثلا المرايات، بحال مثلا هذوك الادوات اللي كنصبغوا بيهم، الشيته ديال الصباغه، السطوله ديال الصباغه. دونك اي حاجه عندها علاقه بالديكوراسيون ديال الحيط داخله في لو مارشي جينيريك، يعني كاع لي برودوي اللي هما ليي مع لو جونغ دو بوزوان. المارشي سيبور اش غيكون مثلا في الحاله ديال البابي بان؟ المارشي سيبور غيكون هو الباتيمون. دونك الباتيمون الا ما كانوش الديور اصلا، الا ما كانش دار مبنيه، حيط مبني، واش الناس غادي يشريو هذاك لو بابي بان؟ دونك هذاك البابي بان ما غيتشرى اصلا حتى تكون دار مبنيه، حيط مبني باش نلصقوه فيه. دونك ضروري الوجود ديال هاد لو مارشي سيبور، يعني الوجود ديالو ضروري، هاد المارشي ديال الحيوط وديال البني، باش ان هذاك المارشي ديال البابي بان ولا ديال الصباغه يقدر يعيش. داكوغ. Le marché des produits substituts, donc l'ensemble des produits de nature différente du produit principal mais satisfont les mêmes besoins et les mêmes motivations dans les mêmes circonstances. Donc là, le produit de substitution بحال المارشي environnant. هنا زادوا لي غير هذيك les mêmes motivations. هنا زادوا لي غير les mêmes motivations. اما هو راه بحال لو مارشي environnant. يعني كيكون ان برودوي اللي كيريبوندي لي ميم بوزوان ولا لي ميم موتيفاسيون، ولكن الطبيعه ديالو كيفاش مصاوب هو مختلفه على الطبيعه ديال البرودوي ديال لو مارشي برينسيبال، كيما ليكزامبل ديال القهوه واتاي. وكاين لو مارشي كومبليمونتير. لو مارشي كومبليمونتير لو مارشي complémentaire concerne l'ensemble des produits auxquels recourt le marché principal. Donc le marché complémentaire شنو هو كاع دوك لي برودوي اللي كيحتاج ليهم لو مارشي برينسيبال. بحال مثلا لو مارشي برينسيبال هو لو مارشي ديال لي زورديناتور، المارشي ديال لي زورديناتور. كاين واحد لو مارشي كومبليمونتير اللي كيكمل. دونك لو مارشي كومبليمونتير غيكون مثلا هما هادوك لي ديسك دور اولا اللي عندهم علاقه بداك الاورديناتور كيكملوه، اولا لي سوغي لي كلافيي. دونك باش ان حيت كل اورديناتور خاص يكون فيه كلافيي ويكون. دونك انا كنشري الاورديناتور من واحد المارشي ديال لي زورديناتور، وكنشري الكلافيي ولي سوغي من مارشي اخر ديال لي كلافيي. داكوغ. اولا لي كارت غرافيك، يعني مثلا كاين واحد الشركه كتصاوب لي بيسي بورطابل، وكاين شركه كتصاوب لي كارت غرافيك. داكوغ. دونك هو مارشي مكمل للمارشي برينسيبال كيكملو. دونك هادو هما الانواع ديال لي مارشي. دونك علاش دابا حنا كنقراو هاد الانواع ديال لي مارشي؟ الا خدينا مثلا ليكزامبل ديال البابي بان، ليكزامبل ديال البابي بان، كاين مثلا ان مارشي كومبليمونتير هو ديال الوراق مثلا. مي ما عليناش الا خدينا ليكزامبل ديال البابي بان. البابي بان
دابا إلا كانت زيادة في المنافسة على البابي بان، هذا راه غيقدر يخلق ليا صعوبة ويخلق ليا مشاكل. ولكن مثلا الا خدينا مثلا تطور في التكنولوجيا ديال الصباغه، يعني مثلا الصباغه ولات كتصاوب بواحد الطريقه واعره، ولات رخيصه بزاف. دونك الصباغه داخله في المارشي انفيرونون ولا في برودوي دو سubstitution. هذا التطور في التكنولوجيا وفي طريقه صنع الصباغه وفي التكلفه ديالها، واش يقدر ياثر على المارشي ديال البابي بان ولا لا؟ غيقدر ياثر، حيت الناس ملي غيشوفوا الفرصه ان الصباغه ولات رخيصه ولات كطلع بواحد الطريقه مزيانه، غيوليو يفضلوها هي. داكوغ. الا مثلا وقع مشكل في المارشي سيبور، يعني الناس ولات الثقافه ديال كلشي كيبني بالشلخ، اولا كلشي كيدير البني عامر غير بالدجاج، الدجاج اللي هو بلاندي. اذا هنا ملي غيوليو الناس كيفضلوا الدجاج، وقع تغير في هذا المارشي اللي هو مارشي سيبور ديال هذاك الحيوط ما بقاوش. اذا هادشي غيأثر على المارشي ديال البابي بان، على الورق المصبوغ، وهادشي غيأثر عليه. دونك هنا ما خصنيش نعرف غير المارشي برينسيبال ديالي، يعني نعرف غير لي برودوي اللي كينافسوني بشكل مباشر صافي واللي هما تكنيكمون ايدونتيك معايا. لا، خصني نكون عندي واحد لا منين نبغي اناليزي المارشي برينسيبال ونشوف التطور ديالو، ونشوف حتى المارشي انفيرونون ولي مارشي اخرين، المارشي جينيريك، المارشي سيبور والمارشي كومبليمونتير. داكوغ. دابا غنشوفو البار دو مارشي، البار دو مارشي اولا الحصة السوق. دونك لو مارشي فين كتبيع لونتربريز، فين كيتنافسوا لي زونتربريز. لو مارشي ملي كنهضروا على ان بيان ولا ان سيرفيس كيكون عنده ان مارشي، يعني هما لونسومبل ديال لي كليون اللي كيكونوا كابابل ديزيرو باش يديروا واحد ليشونج باش يساتيسفيو البوزوان ديالهم. هاد لو مارشي غنعتبرو بحال واحد الكعكه كبيره كيتقاسموها لي زونتربريز اللي كاينين اللي كيديروا هذاك لوفر. دونك هذاك الكعكه كل واحد كياخد منها طريف. دونك هذاك الطريف اللي كيكون من الكعكه راه هو البار دو مارشي، هو البار دو مارشي. يعني شحال طار كل اونتربريز، شحال طار لها في حقها من المبيعات. بحال مثلا واحد المارشي كيدير مليار ديال الدرهم كشيفر دافير كمبيعات. كنقولوا مثلا هاد لونتربريز اكس بيعت 30 مليون ديال الدرهم، لونتربريز ايكغيك عندها 40 مليون ديال الدرهم، هادي عندها 50 مليون ديال الدرهم، هادي عندها 200 مليون ديال الدرهم. دونك شحال يعني نسبة المبيعات ديال كل شركة من الشركات المتنافسة داخل هذاك السوق، هذيك كيعطينا البي دي ام ولا البار دو مارشي. دونك كيفاش كنحسبوا هاد البار دو مارشي؟ كنشدو الشيفر دافير ديال لونتربريز ولا ديال هذيك لا مارك في واحد المارشي معين، وكنقسموها على الشيفر دافير ديال لي زونتربريز ولا لي مارك اللي كاينين كاملين في هذاك لو مارشي برينسيبال اللي كنهضروا عليه. يعني كنشد مثلا انا كنصاوب مثلا انا كنصاوب لي بيسي بورطابل اولا كنصاوب لي سمارت فون. كنشد شحال بعت انا ديال لي سمارت فون وكنقسمو على كاع الشركات اللي كيبيعوا لي سمارت فون في السوق اللي حنا كنخدموا فيه بما فيهم انا، وهذا الشيء غيعطيني البار دو مارشي. اذا اصدقائي نتمنى تكونوا استفدتوا من هاد ليكسبليكاسيون هادي. تابوناو لاشين، بارطاجيو مع لي زامي ديالكم. بالتوفيق والى اللقاء.